الوحشي، شو استعداداتك وشو توقعاتك في السوبر؟ حبيبي انا قبل خبرتكم شباب الاهلي رقم 1، وبنيكم بالخيول ان شاء الله في الملعب، بنزف شباب ديرة بالخيل ان شاء الله. بالك طيب، معروفين نحن حبيبي الفرسان، شباب الاهلي رقم 1. يعني بتاخذ الكاس ان شاء الله. نعم ان شاء الله، ونودي ديرة وبالخيول بالخيل مرة، ها بنسير مرة هناك. بس انا يا اخوي انا اشوف خيلك تعبان. انا اشوف خيلك صراحة، انا اشوف الخيل تعبان. بداية الموسم كان تعبان، بس الحين هذا رد صحة الحين جاب له، الحين انت جاب له.